Hello guys and welcome back to my channel. مرحبا بكم في لاشين ديالي. انا هذا الفيديو هذا غنديرو بالعربيه بالدارجه باش يفهموني كلهم كلشي البنات اللي بغاو يعرفوا بزاف ديال المعلومات على طيران الامارات وكيفاش يدفعوا ليها وكيفاش يتقبلوا وكيفاش كيدوزوا الامتحانات ديال طيران الامارات بالنسبه لمضيفين او مضيفات الطيران. انا سجلت كلشي الاسئله اللي سولتوني وغادي نجاوب عليها واحد بواحد. بزاف ديال الناس كيسولوني على شنو كيطلبوا. الوغ طيران الامارات كيطلبوا باك، يكون عندك باك ولا نيفو باك، زائد يكون عندك بلس 2 تكوني قاريه شي حاجه اخرى. الا ما كنتيش قاريه شي حاجه اخرى اتليست يكون عندك الاكسبيريونس في الكاستمر سيرفيس. هما كيبغيو بزاف تكوني ديجا خدمتي في شي بلاصه واحده اخرى، يعني عندك الاكسبيريونس مثلا في خدمه العملاء. الكاستمر سيرفيس هو خدمه العملاء، تكوني كنتي ديجا خدمتي في اوتيل، في ريستورون، واخا في شركه في ريسبسيون ماشي مشكله، المهم تكون عندك شويه ديال الاكسبيريونس. الا كنتي يلاه ساليتي القرايه ديالك تكوني او موا دوزتي شي ستاج، واخا يكون فيه 3 شهور ولا 6 شهور، المهم يكون عندك شويه ديال الاكسبيريونس. وبطبيعه الحال اللغه الانجليزيه خاصها تكون عندك اكسلنت، يعني تكون عندك تكوني كتهضري بها بطلاقه جدا، تكون الانجليش فلوينت، حيت الامتحانات كيدوزوهم باللغه الانجليزيه. الخدمه كلها كتستعملي غير اللغه الانجليزيه اكثر شيء. وحتى لي كوليك ديالك دوك اللي كيقراو كيكونوا كلهم انجليزه امريكانيين، يعني اللغه الانجليزيه هذه من الضروريات. الاوبن داي او كيقولوا ليه الباب المفتوح، هي ملي كيجيو كيديروا لا ريكروتمون سوا في كازا، مراكش، غابه، ولا في اي دوله واحده اخرى، هذا كيسميوه الاوبن داي. الاوبن داي ملي كيجيو كتجيب غير السي في ديالك كيهضروا معك حوار بسيط باش يشوفوا واش تقبلتي المرحله الجايه باش دوز الامتحانات ديالهم او لي زونتروتيان ديالهم او لا. سينو هاد الاوبن داي ما تيكونش عالم به كلشي، هما ما كيديروش في لي جورنو، ما كيعلموش الناس راهم جايين وغادي يديروا الريكروتمون. احسن حاجه بالنسبه لكاع اللي باغيين يدفعوا لطيران الامارات، يدفعوا ليهم اونلاين في الويب سايت ديالهم. انا غادي نكتبوا لكم دابا، هو www.emirategroupcareer.com. وكتجيكم واحد بحال كديروا هذا لونجسترمون في لو سيت ديالهم، وكاينه واحد لابليكاسيون. هاد لو سيت هذا تقدر دير ابليكيشن على جميع الخدامين، الانجينيرين، لي بيلوت، الكابين كرو اللي خدامين في المطار، اللي خدامين في الاداره. عن طريق هاد الويب سايت هو اللي كلشي كيقدم لطيران الامارات. فكتجيكم واحد الاوبسيون فيها ابليكيشن، كتعمروا ديك لابليكاسيون وكيعطيكم واحد الاوبسيون داونلود يور سي في، يعني تيليشارجمون ديال السي في ديالك. نتوما ديجا خاصكم توجدوا السي في ديالك، توجدوا السي في ديالكم مزيان، يكون مرتب بالقرايه باكسبيريونس بكلشي، وكديروا ليه داونلود. هما ملي كيكونوا جايين باش يديروا لو ريكروتمون كيتصلوا بك اولا كيصيفطوا لك ايميل، ما كيعيطوش لك في الاول، كيصيفطوا لك ايميل وكيقولوا لك حنا غنكونوا في لوطيل فلان فلاني، في البلاصه الفلان فلانيه، في المدينه الفلان فلانيه، اجيو دوزوا الامتحانات. هذا هو احسن طريقه باش تدفعوا عليهم، هي عن طريق لو سيت ديالهم. في الامتحانات ديالهم كاين بزاف ديال لي كيديروا بزاف ديال الانترفيوز، كاين بزاف ديال ستيبس، وملي كتنجح في ستيب كيدوز لستيب واحده اخرى حتى كيكون اخر ستاج، يعني كدوز لاخر ستاج وهو الفاينل انترفيو او لونتروتيان فينال. لو ستاج الاول من مور ما ملي كيعيطوا عليك وكتجي باش كدوز، بطبيعه الحال شنو غتلبس؟ كتلبس داكشي بروفيسيونيل، الميك اب كيكون بالنسبه للبنات الميك اب يكون خفيف والشعر مجموع. ملي كيعيطوا لك كتمشي لو ستاج الاول، هو كيديروا معاك انترفيو، يقدروا يكونوا مثلا 3 ديال المدراء اولا 2،
وغير انت، وكتقدم راسك كتقدم راسك شكون انت، فين قريتي، منين انت. كيبغيو كتهضر حتى على الهوبيز هي الهوايات ديالك لي زاكتيفيتي ديالك ملي ما كتكونش خدام. هما كيعجبهم الناس اللي اكتيف ديما، فهمتي؟ ما كيبغيوش الناس مثلا ساليتي قرايتك وجلستي في الدار، نو. خاصك تقول، ما خاصش تخلي كاع الفراغات. ساليتي قرايتي، درت ستاج هنا، خدمت هنا، ولا ويكون عندك، وفي هذاك ملي كيكون عندك شويه الفراغ يكون عندك شي هوايه، مثلا القراءه، السباحه، السبور. عمر كاع الفراغات ديال حياتك. هادشي اللي نقدر نقول. الو ملي كدير هذه كتسمى الانتروداكشن. ملي كديروا الانتروداكشن كيعاودوا يعيطوا لكم، كتاخذوا بريك كوفي ولا شي حاجه، كنقول لكم تيك ا بريك، وكتعاودوا ترجعوا. ملي كتعاودوا ترجعوا تكون جروب ديسكاشن. كيديروا جروب ديسكاشن هي كيحطوكم في مجموعات 4 ولا 5 ولا 6 ديال الناس، مجموعات هكذا صغار على حسب شحال بكم، و كيديروا لكم جيمز، كيديروا لكم واحد الالعاب صغيره باش يعرفوا كل واحد والشخصيه ديالو، يعرفوا الشخصيه ديالك كيفاش دايره. انا نعطيكم مثال. بحال انا ملي دوزت كانوا حطوني في واحد الجروب فيه 6 ديال الناس كلهم تما كيدوزوا بحالي، وقالوا نهضروا مع بعضياتكم وتعرفوا مع بعضياتكم. وصافي بقينا كنهضروا مع بعضياتنا، انت منين، هذا شنو قريتي، وهذا. ملي كتسالي لا ديسكوسيون كيقول لك نوض وعرف داك لا بيرسون اللي حداك شكون هو وشنو فهمتي منه وكي دايره الشخصيه ديالو وهذا. فانت ملي كتنوض خاصك تهضر على داك لا بيرسون، كيشوفوا واش انت كتسمع لهداك لا بيرسون اللي كان كيهضر معاك، واش انت زعما كتسمع للناس، كيفاش كتهضر على الناس، و how you present someone else. فمن الضروري انك داك الشخص اللي تعرفتي عليه تهضر عليه زوين، تهضر عليه نقيت، تبين هما كيشوفوا الشخصيه ديالك كيفاش دايره اترافير كيفاش كتهضر على واحد اخر. فهادو هما الجيمز. ابري عاوتاني كيعطيوكم واحد البريك، واحد الاستراحه، كتخرجوا تشربوا قهوه ولا كتجلسوا ترتاحوا، عاوتاني كترجعوا. وكل مره كترجعوا كينقص العدد، حيت كيديروا سيليكسيون اللي كيعجبهم كيخليهم، اللي ما كيعجبهمش كيعطيوه ورقه صغيره مكتوب فيها thank you very much for participating, maybe next time. صافي. ابري ملي كتعاودوا كترجعوا كيديروا لكم assessment test، امتحان ديال كتابي في اللغه الانجليزيه. هذا الامتحان كيكون فيه كيحطوا لكم باراغراف بحال مقتطف من قصه صغيره، وكيكتبوا لكم اسئله فيها، تيحطوا لكم اسئله وانت كتقرا ديك الباراغراف وكتجاوب على الاسئله كتابيا باش يعرفوا المستوى ديالك في لونجلي واش مزيان، وكيعرفوا واش كتفهم لونجلي مزيان وكل شيء. من مور هاد الاسسمنت تيست اونكور كينقصوا الناس، حيت اللي ما عندوش مع لونجلي ما كيقبلوش كيف ما قلت لكم. ودوك اللي كيرجعوا كيديروا لهم فيزيكال تيست هو طول، المهم طول وداكشي اللي كيبغيو هما. بزاف ديال الناس كيقولوا لي واش متر 60 مقبوله، متر 55 مقبوله. انا كنقول لهم ماشي مهم، it doesn't matter، حيت هما كيفاش كيقيموا لا طاي ديالك ولا الطول ديالك. كيديروا 2 سنتيمتر، كيديروا 2 سنتيمتر، لا كيديروا 212 سنتيمتر، يعني 2 متر و12، 2 متر و 12 سنتيمتر في الحيط. وانت خاصك تقيس لو توب ديالها، هما بحال خاصك تقيس الهاتراكس اللي في الطياره، ولكن الهاتراكس اللي في الطياره راه قصار ماشي داك الطول، غير هما كيبغيوك تقيس داك العلو بحال هكاك 2 متر و 12. هذا هو اللي سميتو. الا قصيها صافي عاوتاني كدوز. من مور هادشي كله كيقول لك اوكي ثانك يو فيري ماتش وي ويل كونتاكت يو فور ذا فاينل انترفيو. الو المرحله الجايه الا تقبلتي كيعيطوا لك الفاينل انترفيو، لونتروتيان فينال. هي فاش كيعيطوا لك بالتليفون. الا ما تقبلتيش ما كيعيطوش لك، ما you won't receive any call unfortunately. المهم ولكن الاغلبيه ملي كدوز هاد لي ستاج كلهم راك تقبلتي وعادي تجي الفاينل انترفيو. الفاينل انترفيو هو فين كيقسيو الناس، مي هاد المراحل كلها ملي كتقبل فيهم كيعيطوا لك 100%.
ملي كيعيطوا لك الفاينل انترفيو كيكون 1 تو 1، كتكون غير انت وكيكون غير مدير واحد. الانترفيو الاول بغيت نقول لكم واحد الاسئله مهمه خاصكم من دابا تكونوا عارفينها وتكونوا موجدين ليها. هي السؤال الاول من بعد ما كتعرف براسك كيسولوك علاش اختاريتي طيران الامارات بالذات. يعني نتوما خاصكم ديروا لي ريشيرش ديالكم وتعرفوا طيران الامارات ولا فالور ديالها وانها احسن طيران في العالم، وخاصك تهضر عليها بحال هكذا انها احسن طيران في العالم وسميتو عندهم الطاير واعرين وزوينين وسيف، وانا I would like to be like a part of this organization. تهضر على طيران الامارات بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف. والسؤال الثاني كيقولك علاش بغيتي تخدم هذه الخدمه ديال كابين كرو. علاش تختار هذه الخدمه. بطبيعه الحال خاصك تقول هذه الخدمه هذه هي الحلم ديالي، وانا باغي نكون نمشي نسافر العالم وفيها لي زافونتاج بزاف ونتعرف على الناسيوناليتي بزاف. خاصك تقول انا كنبغي نتلاقى مع الناس ونبغي انا ام فيري سوشيال فيري اكتيف، وهذه الخدمه هذه هي الخدمه ديال الحلم ديالي اللي انا باغي نديرها. وتهضر على كابين كرو بواحد الطريقه اللي هما كيسولوا بزاف علاش هذه وعلاش اختاريتي هذه وعلاش. الوغ انا غادي نرجع دابا لو فينال. الفينال كيديروك واحد الانتروداكشن بسيطه تهضر على راسك تعرف على راسك، وكيدوزو في المعقول كيقبضوا داك السي في ديالك كيفليوه، وخاصك تهضر على اي اكسبيريونس خدمتيها مثلا، وكيعطوك مثلا دي كا اللي هذا شي سيناريوز وقعوا لك في الخدمه وانت خاصك تقول وقعت لي مثلا. تيقول لك فهاد لو ستاج ولا فهاد الخدمه اللي حاط انت في السي في شنو كنتي كدير وهادي انت غتقول لهم شنو كنتي كدير. وحاجه واحده اخرى كيقولوا لك مثلا واحد النهار كنتي في لا ريسبسيون ولا كنتي في ريستورون ولا كنتي على حسب الخدمه ديالك، مثلا كنتي في الشركه ديالك وجا عندك مثلا شي كليان وبقى كيغوات ومعصب وهذا شنو درتي معاه. خاصك انت تقول لي انا بقيت كنتصنت ليه وقلت ليه اسمح لينا على المشكل اللي طرا لك وهذا، ودرت ليه سيرفيس ريكفري. يعني خاصك انت تخلق واحد القصه وتخلق الريزولوشن ديالها وتهضر ليهم بواحد الطريقه انك راك كابابل باش زعما الا طرات لك شي مشكله في الخدمه تقدر تحلها راسك. واحد السؤال مهم جدا جدا و very tricky كيسولوك. انا غادي نقول لكم حتى الجواب ديالو باش تعرفوا. السؤال هو كيقول لك واش تقدر تخدم اون جروب ولا غير بوحدك. واش انت تو بريفير زعما تفضل تخدم غير بوحدك ولا تخدم اون جروب. خاصك تقول انا كنفضل وكيعزيز عليا نخدم اون جروب، حيت الكابين كرو كتخدم مع ليكيباج، كتخدموا اونصومبل في واحد التناسق وديما اونصومبل forever together ديما. يعني نتوما خاصكم تقولوا ليهم انكم كنبغيو نخدموا اون جروب وعزيز عليا نخدم اون جروب و I like to be like a team player. وهذا انا جو بريفير نخدم اون جروب. المهم هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. شنو اخر؟ فاينل. ابخي ملي كدوزو الفاينل كيعيطوا لكم موراها كيبقى غير سايكولوجيكال تيست. سايكولوجيكال تيست كي هو باش ساهل سايكولوجيكال تيست كيحطوا لك سؤال وكيحطوا دي زوبسيون واش ا بي سي، وهاد سايكولوجيكال تيست باش يعرفوا واش بنادم نورمال في راسو ولا عنده شي مشاكل نفسيه او نفسيه. هاد السايكولوجيكال تيست الا بقيت نعقل راه فيه شي 50 ولا 60 ولا شي 100 سؤال، وانت كتبقى تجاوب بلي زوبسيون اللي كيحطوا لك. نعطيكم مثال بسيط ديال السايكولوجيكال تيست. كيقول لك مثلا الا كنتي ناعس وفقتي ولقيتي في يدك فردي، شنو لا رياكسيون ديالك؟ سي نورمال، بي غادي نتخلعوا غادي نلوحوا، سي غادي نجربوا ولا شي حاجه بحال هكا. نتوما بطبيعه الحال عادي الجواب الصحيح هو بي، غنتخلع وغادي نلوحوا من يديا. باسكو نورمال بيرسون شي واحد نورمال هو اللي غادي يدير هذيك لا رياكسيون. نتوما غادي تتبعوا غير لي رياكسيون نورمال. شي سؤال فيه الخوف غادي تجاوب على سؤال اللي راك خايف، شي سؤال فيه الدهشه
الجواب راك داهش، يعني تكون نورمال. شنو اخر؟ من مور سايكولوجيكال تيست وصافي. هذا هو الامتحانات ديالهم، وهادشي هما اللي كيطلبوا وراه ساهلين. واخا سميتو واخا تنقولها بواحد الطريقه اللي تقدر تجيكم هاد الامتحانات وهاد الانترفيوز صعاب، ولكن لا راهما ساهلين. انا غير غنقول لكم ان الانجليزيه ديالكم تكون فلوينت، تكون يعني الانجليزيه تكون عندكم اكسلونت اكسلونت اكسلونت، وان شاء الله راكم غتنجحوا كاملين. من مور الفاينل كيمشيو صافي، كتمشيو نتوما ابري كيعيطوا لكم بعد جو كخوا 2 سيمين 3 سيمين، ما عقلتش انا شحال لا بيريود ما بين الفاينل انترفيو وامتى عيطوا ليا، ولكن كتكون واحد المده فيو ويكس. كيعيطوا كيقول لكم congratulations you got the job، كيقول لكم مبروك راك نجحتي معنا وراك دابا مع طيران الامارات. من موراها كيديروا دوك لي فورماليتي وداك الشيء. ما نقدرش نقول لكم لي دوكيومون اللي كيطلبوا، حيت انا شحال هادي راه 10 سنين باش وانا كنطير معاهم. يقدروا يبدلوا شي حاجه، يقدروا ينقصوا شي حاجه، ولكن اللي نقدر نقول لكم هما كيقول لكم هما بخطوه كيقول لكم شنو تجيبوا معكم، شنو توجدوا. واش تجيبوا معكم السيفي، تجيبوا معكم الشهادات ديالكم، تجيبوا معكم لي زاتيستاسيون اللي خديتو، واش تجيبوا معكم تصاور كيفاش دايرين، تصويره هكذا ولا تصويره لو كور ديالك كلها. هما كيقول لكم شنو تجيبوا. ابري كيصاوبوا لكم لي فورماليتي وكلشي باش تجيو لدبي وتبداو ترينين، يعني القرايه ديال مضيفه او مضيف طيران. هما هنا عندهم كليه الطيران سميتها كليه طيران الامارات. داكشي باش قلت للبنات كلهم اللي كيسولوني واش ضروري نكون قاريه اوتيس دولار، انا تنقول لهم ماشي ضروري تكونوا قاريين في اوتيس دولار، ماشي ضروري تقراو بالفلوس، ماشي ضروري ديروا شي فورماسيون ما سبيسيفيك. راه واخا ما كيسوقوش هما ما كيسوقوش، واخا تكوني قاريه بالفلوس، تكوني قاريه فابور، تكوني قاريه في الاخوين، هما شنو كيبغيو؟ واحد النيفو زوين ديال القرايه، واحد الاكسبيريونس، شويه ديال الاكسبيريونس، و تكوني كتهضري مزيان باللغه الانجليزيه. هادشي اللي كاين. يعني بزاف ديال الناس كيبغيو اللي يخسروا بزاف ديال الفلوس يمشيو للمدارس وهذا، وانا كنقول لكم راه حتى حاجه ما مضمونه. ما عنديش هذاك الشيء ماشي افونتاج يكون عندك شي ديبلوم ديال اوتيس دولار اللي خاسر عليه انت بزاف ديال الفلوس. ما كنصحكش زعما. الوغ ملي هنا الكليه ديالهم كليه الطيران كتقراو جوج ديال الشهور، 2 months and a half، شهرين ونص. من موراها وكل اسبوع كيديروا لكم امتحان كيقراوكم على الطيارات. كاينه عندهم جوج انواع ديال الطيارات، ايرباص 380 ايرباص 380، وعندهم البوينغ 777. كتقراو على هاد جوج طيارات مزيان، كدوزو فيهم امتحان كل وحده امتحان ديالها. كتقراو على لي ميديكال، كتقراو بزاف على ديال الدويات، مثلا هذا الدواء ديال الخلعه، ديال الهارت اتاك، ديال بزاف ديال الحوايج. كديروا ترينين في الميديكال ديال الفيرست ايد، زعما باش تنقذوا شي واحد الا عنده شي مرض ولا شي حاجه وما قدرناش نهبطوا. هذا خاصكم ضروري تعرفوا بزاف ديال الحوايج، وتا هما كدوزوا فيهم امتحانات. كتقراو على سيكوريتي، كتقراو على السيفتي، كتقراو على السيرفيس بطبيعه الحال. وهذا الشيء كلشي في النهايه ديال هاد الشهرين ونص كديروا فيهم امتحان، وخاصكم كلكم تنجحوا. حيت الا ما نجحتوش هما كيعاودوا يقريكم واحد شويه، ولكن الا ما نجحتوش عاوتاني صافي كترفضوا من الخدمه. وهادشي كلشي انا كنقول لكم راه صعيب شي شويه، راه فيه لي مو تكنيك. داكشي علاش كنقول لكم من دابا في هذا الكونفينمون حاولوا تطوروا اللغه الانجليزيه ديالكم باش تنجحوا في هاد لي ماتيغ كلهم. وصافي ملي كتنجحوا ان شاء الله كتبداو كطيروا، وهذا ما كان. المهم انا في هذا الفيديو كنتمنى نكون جاوبت على اغلب الاسئله. عافاكم الا بغيتوا تسولوا شي سؤال واحد اخر ولا انا نسيت ما نقول لكم شي حاجه واحده اخرى، كتبوها لي في لي كومونتير ولا كتبوها لي في انستغرام سالي بيوتي اند ستايل. وعافاكم الا عجبكم الفيديو ديروا لي ابوني على القناه ديالي سالي سبيس بيوتي اند ستايل. شكرا بزاف، وكنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو ديالي. وانا ان شاء الله مازال غادي ندير فيديوهات وغنهضر على مواضيع بزاف فيما يخص هذا المجال ديال الطيران والخدمه كمضيفه الطيران. شكرا بزاف.